إننا الأبطال لا نحن الرؤوس إننا للمجد أرخصنا النفوس خالد في البر كان ليث حق في البحار كان حوتا بربروسا إننا الأبطال لا نحن الرؤوس إننا للمجد أرخصنا النفوس خالد في البر كان ليث حق في البحار كان حوتا بربروسا أذكر الصديق فخرا وابن عفان ألب أرسلان والفاتيح عثمان وابنة شفين والغازي سليمان اسأل الرومان عنهم والمجوس إننا الأبطال لا نحن الرؤوس نحن الرؤوس ينبوع البطولة ديننا بدر أنار في الليالي ديننا الفاروق عنوان الرجولة ديننا الخنساء رمز للمعالي إننا الأبطال لا نحن الرؤوس نحن الرؤوس في ثرى بدر علينا يجاهد لقنا الأعداء درسا في الصمود جدنا الزبير لا يخشى الشدائد جدنا الحمزة صياد الأسود إننا الأبطال لا نحن الرؤوس نحن الرؤوس جدنا الخطاب في المغرب ثائر عمر المختار للغزاة قاهر وابن باديس وأبطال الجزائر في السماء كانوا للعز شموسا أن نحن المسلمون قادمون حين نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون ولن نمضى بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا فإذا البرق تجلى فارقبوا شمس النهار وارقبوا الرايات تصلى برياح الانتصار مسلم جاء كبرق أزرق يسبي العيون بأسه حل بكفر إننا منتصرون مسلم جاء كبرق لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا فإلى الله مضينا عن حمى الدين لا
يذود إن أبى العز أبينا هكذا طبع الأسود فإلى الله مضينا عن حمى الدين نذود إن أبى العز أبينا هكذا طبع الأسود سوف نبقى بثبات تقتدي به الجبال يطرد اليأس ذليلا من عزائم الرجال سوف نبقى بثبات تقتدي به الجبال يطرد اليأس ذليلا من عزائم الرجال من عزائم الرجال.